بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. في الوقت الذي نؤكد فيه على ضرورة الانتخابات في موعدها بشرط أن تكون حرة ونزيهة وشفافة وفق قاعدة دستورية متوافق عليها تضمن تحقيق أهداف ثورة 17 من فبراير وتطلعات الليبيين نحو الدولة المدنية، دولة القانون والمؤسسات والتداول السلمي على السلطة، ووفاء منا لتضحيات الشهداء الذين سالت دماؤهم الطاهرة لكي لا نعود لحكم العسكر ومنظومة الدكتاتورية والاستبداد، فإننا ثوار صرمان نؤكد ونعلن ما يلي: 1. نرفض رفضا قاطعا قانون الانتخابات الرئاسية المعيب الذي أصدره برلمان عقيلة برعاية المخابرات المصرية والفرنسية وبالمخالفة للإعلان الدستوري والاتفاق السياسي وخارطة الطريق. 2. الانتخابات البرلمانية هي التي تؤسس للاستقرار المنشود، وإن الانتخابات الرئاسية من غير أساس دستوري سليم ما هي إلا تمرير لمشروع الانقلاب والتمهيد للحكم العسكري الشمولي. 3. نرفض رفضا قاطعا ما يقوم به المدعو عماد السايح الشاذلي منتحل صفة رئيس المفوضية العليا للانتخابات وتلاعبه بالعملية الانتخابية وتواطؤه وانحيازه لمعسكر الانقلاب ومحاولته تمرير قانون الانتخابات الرئاسية المعيب شكلا ومضمونا، وإنما يقوم به جريمة في حق الشعب الليبي وشرعنة للمجرمين، ونحمله المسؤولية القانونية حيال ما يجري من خروقات ومخالفات. 4. نحمل المجلس الأعلى للقضاء مسؤولية فشل العملية الانتخابية بتعمده إغلاق الدائرة الدستورية وتحصينه المجرمين ضد الطعن القانوني عن طريق حصر الطعون في النطاق الجغرافي لدوائر المترشحين. 5. نرفض رفضا مطلقا ترشح المجرمين أسير تشاد حفتر والمجرم سيف القذافي، ونعتبر مجرد القبول بترشيحهم للانتخابات الرئاسية خيانة للوطن وبمثابة صك براءة لهم عما تسببوا به من حروب وانقسامات وما اقترفته أيديهم من جرائم وانتهاكات، ونحذر من التبعات والمآلات الخطيرة وما سيترتب عن ذلك من إدخال ليبيا في نفق الاحتراب والاقتتال من جديد. نؤكد التزامنا المبدئي بالعملية الانتخابية شرط أن تكون وفق قاعدة دستورية وضمانات قانونية، ولن نسمح بفتح المراكز الانتخابية إلا وفق هذه الشروط. عاشت ليبيا! صدر بصرمان بتاريخ لا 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 حفتر وسيف لا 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 صدر بتاريخ 15/11 دم الشهداء 21 الموافق يوم الاثنين. الله اكبر الله اكبر. دم الشهداء ما يمشيش شباب. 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 حي الله الرجال.